ورجعنا لكم مشاهدينا في الجزء الثالث من البرنامج، والتحقت بنا ساره اللويزي اخصائيه في تقويم النطق والصوت واضطرابات التعلم. ساره مرحبا بك معنا. شكرا لك حميده، شكرا على الاستضافه. مرحبا. اليوم الموضوع ديالنا غيكون هو تاخر الكلام والنطق عند الاطفال ديالنا. بزاف ديال السيدات ما كيعرفوش واش فعلا الاطفال ديالهم كيعانيوا من هذا المشكل او السن ديالو يعني هو العامل، وان يعني مع تقدم السن ممكن انه يقدر انه ينطق مزيان. هادشي كله غادي نحاولوا نتعرفوا عليه وعلى الاسباب، ولكن قبل بغينا نعطيو واحد التعريف شامل على هذا الموضوع. الوغ اللي يمكن نقول كيفاش نعرفوا التعريف هو كيفاش تقريبا غنعرفوا وليداتنا عندهم تاخر ديال النطق ولا لا. سيكو هما الوليدات اللي مساكن ما تيقدروش يعبروا على واحد الحاجه بغاوها، يعني الوليدات كي سون انكابابل باش مثلا يعبر على واحد لو بوزوان، يوصل واحد الميساج. مثلا شي واحد ضربوه في المدرسه ما غايجيش يقدر يعبر عليه، اولا مثلا دابز مع خاه ولا دابز مع اخته، ولا غادي يكون عنده صعوبه انه يعبر علاش تيبكي، زعما تيقول علاش تيبكي. هما اطفال اللي اوسي كيرجعوا اغريسيف بزاف الا ما كانوش تيدويو مزيان. دونك هنايا صعوبه ديال النطق هي لانكاباسيتي باش نوصلوا الفكره ديالنا، باش الطفل يوصل الفكره ديالو اولا الميساج ديالو. نعم. الا سمحتي، من ابتداء من سن يمكن نتكلموا هذا المشكل عن الطفل؟ حيت كاين الاباء اللي مثلا غير كيكون واحد التاخر في الكلام. حنا كنعرفوا ان الوليدات كل واحد ولاج فاش كيدوي، كاين بعض المرات غير كيشوف ان تعطل وصلت واحد العامين او هذه مازال ما كيتكلمش، كيقول لك راه عنده مشكل. هنا نبغيو نركزوا على هذه النقطه هذه ونعطيو للاباء شنو هي السن اللي نقدروا نتكلموا فيها على هذه المشاكل هذه. الوغ قبل ما ندويو على المشكل ندويو بعدا على النمو الطبيعي. الوغ النمو الطبيعي ديال الكلام هو تيكون كانت بصفه تدريجيه، يعني من الولاده. يعني من شهرين تيبدا لو بيبي عنده واحد الاصوات اللي هي يونيفرسال، اللي هي كتكون عند الوليدات اللي بيبي ديال العالم كاملين تيكونوا عندهم نفس الاصوات. ومن بعد مع المده، مع التطور ديال هذا الطفل في السن، كيبدا يقرب اللغه الام ديالو. دونك تيبدا فيغ شهرين دوك السويتات الاولين، بعد 4 شهور تيولي ياخذوا واحد لا فورم باش يشبهوا لواحد الصوت. بعد 6 اشهر تيقرب شويه لا لونغ ماتيرنيل ديالو. من بعد هو غادي تيطول في اللغه ديالو. دونك اون فادير فيغ تقريبا عام ونص حتى العامين تيكون الطفل عنده واحد الفوكابولير، عنده واحد يعني واحد الباجاج، واحد القاموس لغوي اللي تيكون يدوي به. نعم. هذا بالنسبه للتطور ديال الكلام عند الاطفال، ولكن كيف ما ذكر مروان الناس ما كيعرفوش امتى يحددوا بان الطفل ديالهم راه فعلا عنده صعوبه في النطق. فإلا وصل لاي سنه نقدروا نقولوا هنا راه ولدنا عنده صعوبه. جوستومون. الوغ علاش دويت على النمو الطبيعي؟ باش نعرفوا ان الى مثلا 2 ولا 2 ادمي الطفل مازال ما تيقدرش، ما عندوش واحد الفوكابولير اللي هو بازيك، مثلا يعني ما تيقدرش يديفورمي تسميه خوتو، اولا يعني ماشي ضروري غيكون كلام منطق صحيح، يعني غادي يكونوا كلمات ديفورمي، ولكن هذاك الطفل تيقول واحد الحاجه باش كيقصدها. داكور. دونك الى 2 ادمي مازال هذا الوليد الى دون لو سيلونس، ما تيعرفش يعبر، تيعبر بالاشاره، ما عندوش نهائيا قاموس. هنا تنبداو نتسائلوا علاش، شنو المشكل. ومن غير التعبير الكلامي كاين اوسي تعبير غير كلامي، كاين لو ريغار، كيفاش واش الطفل تيشوف فينا من تحت يتحاور معنا، تيضحك معنا، واش كيميتي، واش يعني كاين بزاف د العلامات اللي خصنا نردوا ليها البال قبل هذا لاج. فوالا. لا وهذا المهم خص الناس ترد ليه البال وما تبقاش كتخلط الامور. مزيان نعرفوا وليداتنا من مورا واحد السن ديال العامين ونص مثلا ما دواش، هنا خصنا نمشيو نستشروا مع الاخصائيين. وهنا نبغيو نعرفوا الاسباب ديال هذا المشكل هذا. فاش كنشوفوا ان واحد الطفل اللي ما دواش مثلا 3 سنين ومازال كاينه الظاهره هذه، مازال ما كيهضرش، مازال ما كيفرش الكلام كيف ما كنقولوا، هنا هذا الشيء علاش راجع؟ الوغ كاين بزاف ديال الاسباب. غادي نبداو بالاسباب العضويه. الوغ الاسباب العضويه تقدر تكون دماغيه، لان لا زون ديال لو لونغاج كاينه في الدماغ، يعني عندنا واحد المنطقه في الدماغ ديالنا هي اللي مسؤوله على الكلام. دونك الا كان شي خلل في هذه المنطقه هذه، يعني في لا نيسونس ديال داك الوليد ولا داك البنيته وقع واحد الخلل، هذاك لا زون ما وصلهاش الاكسجين مزيان، ولا ما دارتش النمو ديالها مزيان، اس مومون لا يقدروا يعطيو خلل في الكلام par la suite. Donc كاين هاد لا كوز هادي كاين نورولوجيك، كاين اوسي تو سكي او ار ال بحال دابا لوديسيون. الا كانت لوديسيون ناقصه اولا ما كايناش، يعني الطفل ما تيسمعش مزيان اولا تيسمع قليل، دونك الكلام ديالو تيتاثر. يعني خص لوديسيون تكون فريمون بارفيت، تكون مزيانه باش تكون واحد الكلام. لان حنا شنو تنديروا ملي تنكونوا بيبي تنسمعوا نفسنا. الوغ الا لو بيبي كاش كيسمع الاصوات ديالو اوتوماتيكمون il va pas pouvoir les moduler. دونك ما غاديش يفورمي منهم
صوت اي دونك ما يقدرش يكون كلام. دونك فوالا كاين اسباب اوسي اللي هي نفسيه، كاين اسباب سادير كاين الاطفال كي سون سيليكتيف ما تيبغيوش يهضروا مع واحد الفئه ديال الاشخاص، يعني مثلا غيهضر مع ماما يقدر ما يهضرش مع باباه، يهضر مع الاستاذه ديالو ما يهضرش مع صحابو، يهضر في لا بريزونس ديال والديه ما يهضرش يعني وما كاينش. دونك هنا سي اسباب نفسيه. كاين الاطفال اللي تيخافوا يدويو، كاين اوسي كاين تو سكي هانديكاب ملي تيكونوا الاعاقات جسديه ولا ذهنيه. دونك كاين بزاف ديال الاسباب والعوامل اللي تتعيق لو لونغاج. اكيد. ومن بعد ما تعرفنا على الاسباب غنبغيو نتعرفوا على العلاج. غير قبل ما نمشيو لهذه المحطه هذه بغيت نتكلم على الجانب النفسي ديال الاطفال. هاد الاطفال هادو اللي كيكون عندهم هاد الصعوبه في النطق كيفاش كيأثر عليهم لا نفسيا ولا كذلك حتى في التحصيل الدراسي؟ لان كنعرفوا ابتداء من 3 سنين كيولي هذاك الوليد كيمشي لا بوتيت سيكسيون، كيمشي يعني خصو يتعلم. في هذه الحاله هذه اكيد هذا الشيء غيأثر عليه. بغينا نعرفوا كيفاش كيأثر. الوغ الوليدات اللي ما تيقدروش يعبروا كيكونوا تري اغريسيف او لا منطويين على نفسهم. دونك يا اما تتشوفوا قبيح بزاف في لا كلاس، يعني تيضرب صحابو حيت ما تيفهموش، كيبغي يوصلوا واحد الميساج ما تيفهموش دونك يمشي للضرب. يا اما تيكون جاب دراسو باسكو إلي روجتي بار لي زامي ديالو. دونك يا اما كيكون اجيتي حركي بزاف بزاف بزاف، لان الكلام كيطلب واحد لا كونسونطراسيون. الوغ الوليدات اللي ما تكونش عندهم ديك لا كونسونطراسيون في الكلام تيكونوا اجيتي بزاف. اي دونك هنا سي ان انفون كي ناريف با ا كاناليزي هذا الانرجي ديالو. دونك هنا تكون صعوبه بزاف. دونك وبيان سور كيف ما قلت قبيله الكلام موجود في واحد لا زون ديال الدماغ. دونك الا وقع فيه واحد الخلل في الصغر، يعني دابا حنا تنهضروا على الكلام الشفوي، اوتوماتيكمون حتى في التحصيل الدراسي غيكون مشكل، لان غادي يولي الكلام المكتوب هو اللي فيه المشكل. دونك مني تنشوفوا الوليد عنده ان روتار وهو صغير، خصنا ولا بدا نعالجوه باش ما يلقاش مشكل في الدراسه ديالو. نعم. وهنا غادي ندوزو ديريكتومون باش نتعرفوا على الوسائل اللي كتشتغلوا بها نتوما كاخصائيين مع هاد الوليدات هادو. واش اليوم التشخيص واش كيكون سهل عليكم نتوما انكم تشخصوا واحد الوليد عنده هذا المشكل هذا، وكيفاش كيكون هذا التشخيص بالضبط؟ الوغ على حسب كل حاله. كاين كيف ما ذكرت قبيله المشكل مني تيكون عضوي، دونك فكيكون تشخيص يعني اول حاجه عضوي، تنشوفوا العضلات، تنشوفوا يعني الاعضاء المسؤوله عن اللونغاج واش كاينه، واش مرخوفه، واش مزيره. دونك عندنا دي زيكزارسيس بور تيستي هذا. ومن بعد تندوزوا الباقي يعني الحوايج ديال النمو، تنشوفوا لو لونغاج واش تنمى مزيان، يعني واش لي ستاد ديالو، واش المراحل ديالو كانوا كبروا بطريقه جيده. دي تيست مع الوليدات اكزاكتومون تيكونوا دي تيست دي بيلان دي زيفالواسيون لكل عمر. بحال دابا كاين من 3 سنين ل 5 سنين، كاين بيان افون 3 سنين. يعني بحال دابا في لا سيتوياسيون ديال الهانديكاب راه كنبداو من لي زاني من لا بروميير اني ديال لا نيسونس. دونك ستادير على حسب الحاله، يعني على حسب الطفل كيفاش تيتقدم عند لو سبيسياليست. هذه بالنسبه للتشخيص. وبالنسبه للعلاج ما كناش نعرفوا شنو هما المراحل او شنو هما التقنيات اللي كتعتمدوا عليها في علاج هاد الاطفال. الوغ بالنسبه للتقنيات، اول حاجه حنا اون فافوريز لانتراكسيون، ستادير اول حاجه تنديروها تنعلموا داك الطفل يكون الانتراجي، يعني يتحاور مع المحيط معنا. اول حاجه بيان سور مع المحيط ديالو، يعني يكون مركز و ستادير il veut donner، يعني il veut participer، il veut partager. alors on commence par les jeux، d'accord. اي حاجه تتعلم اترافير لو جو. دونك اللعب هو ضروري بزاف باش الوليدات كيتعلموا. اي دونك بيان سور عندنا دي زيكزارسيس سبيسيفيك اللي تيصلحوا تو سكي مخارج الحروف، اللي تيصلحوا لو لونغاج. عندنا عندنا ان ماتيريال سبيسيفيك فيه صور، فيه قصص، فيه العاب اللي هي كتفيزي لا فونولوجي او لا ميموار او لا كونسونطراسيون. اي دونك هادشي سي ان ماتيريال سبيسيفيك دايوغ كون ا دو مال ا تروفي زعما فاسيلمون. اي كنخدموه باش نديروا تقويم النطق لهاد الوليدات هادو. نعم. نبغيو نعرفوا اذا مجموعه من الاباء اليوم غادي يتسائلوا على المراحل اللي كيمر منها هذا العلاج هذا. واش في واحد المده اللي كتكون هي طويله او كاينه مده اللي هي قصيره؟ كاينين مجموعه من المشاكل اللي سهل انهم يتحلوا، كاين واحد اخرين اللي صعاب وخص المواكبه ديالكم نتوما اخصائيين على طول الطفوله ديال هاد الوليدات هادو. نبغيو نتعرفوا على هاد المسائل اكثر. بيان سور. الوغ كاين العلاج ديال تقويم النطق تياخذ اون جينيرال وقت طويل.
الوغ كاين جوج د الحوايج، كاين المشكل ديال الكلام وكاين المشكل ديال النطق. الوغ الكلام هو لو لونغاج، النطق هو الحروف ومخارج الحروف اي تو سا. دونك الوغ لو لونغاج هو ستادير لا بونسي، شنو بغى يقول داك الطفل، يعني شنو لو ميساج. باغ كونطخ الكلام هو شنو لو كود كيل فا يوتيليزي اللي هما الحروف. دونك ملي تيكون المشكل في الكلام اون جينيرال سي بلو لون باسكو راه سي توت اون بونسي à mettre en ordre ou à organiser tout ça. Donc il faut donner déjà هاد l'enfant il faut lui donner l'envie de communiquer. يعني خصنا نحاولوا نحفزوه انه يبغي يتكلم. داكور يعني نعطيوه une motivation et tout ça. Et donc ديما تنطلبوا من الوالدين ديالو باش تكون واحد لا كونتينيتي في الدار. دونك لا كونتينيتي في الدار سواء مع والديه ولا مع خوتو ولا مع الناس اللي عايشين معاه. دونك حنا بالنسبه لينا الا ما كانش لو طرافاي على ميزون راه كيزيد ماشي كافي نهائيا. كيف ما تنقول للوالدين راه حنا هي تنوجهوكم راه لونفون يباس بوكو بلوس دو طون في دارهم. يعني الوالدين كيديروا لهم دي بيتيت فورماسيون باش يمكن لهم يعرفوا يتعاملوا مع الابناء ديالهم. الوغ مور التشخيص تنديروا واحد الاجتماع بالوالدين. دونك تنقول لهم فوالا شنو خرج عندنا في البيلان ديال الوليد ديالكم، ها شنو الحاله ديالو كيفاش دايره، دابا ها شحال غنحتاجوا د لي سيونس تقريبا لان ما يمكنناش نعرفوا بطريقه معينه. دونك اي تنطلبوا منهم باش يتعاونوا معنا. الوغ حنا ا سمومون لا تنشوفوا واش كاين والدين اللي غيجي غيحسبوا كيدير لورتوفونيست راه صافي الى تو في مي نو فيت راه الخدمه هي ديال الدار. داكور دونك لان الحصص كيكونوا قصار و تيكونوا اون جينيرال متباعدين ودونك على حسب الحالات والظروف ديال كل عائله. دونك بزاف د الوليدات اللي يعني تنشوفوهم مره في الاسبوع ولا مره في جوج الاسابيع ماشي نهائيا كافيه باش نعالجوا هذيك الحاله. الا تم التشخيص ديال هاد الاطفال في سن مبكر كنظن باللي حتى العلاج كيكون ساهل، ولكن بالنسبه للاطفال اللي والديهم ما ردولش لهم البال، حيت كاين بزاف ديال السيدات ولا حتى الاباء كيقول لك لا راه هو من النوع اللي ثقيل شويه راه غادي يهضر من بعد، وحتى كيلقى راسو الولد دار واحد 4 سنين والولد مازال ما كيهضرش. في هذه الحاله هذه كيفاش نتوما كتعاملوا مع هاد الاطفال؟ واش سهل انه يتعالج ويتقوم له النطق ديالو؟ داكوغ الوغ دابا حميده جبتي واحد النقطه اللي مهمه بزاف د الاباء تيغلطوا تيقولوا راه حتى ولدي حتى انا ما هضرت حتى ل 4 سنين حتى عمو حتى ما عرفت شنو. دونك نو راه سي لا غروند ايرور ا نو با فير، حيت كل وليد كيكبر بطريقه ديالو هو. دونك ملي شكينا كو عندنا ان روتار اول حاجه نمشي نستشير مع اخصائي، ما نبقاش نتسنى نقول اولا نشبه داك الوليد ولا داك البنيته، حيت ما حدنا تنتعطلوا اي دونك سا دوفيان ديفيسيل. دونك كيف ما قلتي الوليدات اللي تيتشخصوا في سن مبكره كيربحوا الوقت باغ لا سويت في لا سكولاريتي ديالهم في الحياه ديالهم كيكونوا بلوز ايبانوي. مي الوليدات اللي مساكن تيجيو ا 4 ans راه الى 4 ans ا راترابي ديال لو روتار. دونك راه سي ديفيسيل واخا يدير حصص شاك جور سا ريست تري لون اي تري ديفيسيل. دونك ولا بدا غير نحسوا بلو روتار ما نبقاوش نشبهوا نمشيو ديريكتومون عند الاخصائي. نعم صراحه ميساج مهم جدا وخصهم يعرفوا الاباء انه راه يقدروا يكونوا هما مسؤولين على تاخر هذا الكلام والنطق عند الابناء ديالهم. وهنا غادي يجي السؤال ليك اليوم، واش كاينين مجموعه من الاخطاء اللي كيديروهم الوالدين في التعامل ديالهم مع الوليدات ديالهم اللي كيخليوهم انهم يعطلوا الكلام او النطق او يخلقوا كاريمون مشاكل عند الوليدات هادو في المستقبل؟ الوغ اول حاجه تيديروها الوالدين اللي ما كيدوزوش الوقت بزاف مع وليداتهم، حيت دابا بون كلشي خدام الله يحسن العون الظروف صعيبه ايتو، ولكن نحاولوا من ندخلوا في اون فان جورني نعطيو لوليداتنا بزاف د الوقت نلعبوا معاهم نتكلموا معاهم. يعني اون ني با اوبليجي نديروا واحد لي كونديسيون دو ترافاي، راه يفو جوي جوست بور جوي. غير هذاك الطفل اللي بالداخل ديالنا خصو يخرج مع داك الطفل ديالنا ونلعبوا ونهضروا اي تو سا. الوغ الاباء تيديروا هاد ليغور، يعني ما تعطيوش وليداتهم الوقت، او لا اون جينيرال الرجال تيقولوا لعيالاتهم لا نتوما تكلفوا، العيالات تيقولوا الرجال لا نتوما تكلفوا. دونك راه خص لي بارون بجوج باسكو الوليدات ايزون بوزوان دي دو بارون. il faut avoir du plaisir وحنا كنديروا اكزاكتومون زعما سي كو دو بليزير، حيت حنا تنتحولوا الاطفال اي دونك سي اغريابل. يفو اوسي نحاولوا نبعدوهم على الشاشات، دونك سا سي لا غروند ايرور اوسي. الوغ ما نعطيوش وليداتنا لي تيليفون لي تابليت التلفازه ونقولوا لا غيتعلم لي اللغات او لا غيتعلم لي الفوكابولير جديد. راه نو راه افون 5 ans افون 6 ans يعني لاج بريسكولير لاج ديال لو لانغاج راه سي دونجورو سي غراف سي ستريكتومون انتردي
دو دوني لي زيكران للوليدات الصغار حيت يكونوا جوست ريسبتيف. هنا ملي تيكونوا ريسبتيف ما كتكونش ديك الانتراكسيون، غير يرجعوا بحال مبنجين غير جالسين وتيدخلوا في المعلومات ولكن ما تيستعملوهمش. اي دونك لا لو سيرفو بحال تيتبنج اي ما كيتعلموش من لي زيكسبيريونس. دونك سا سي دي زيرور ا نو با فير. اي نتمنى لو ميساج يوصل لي بارون. اكيد هادشي اللي كنتمناو حتى حنا يوصل الميساج للوالدين باش يقدروا يعني ايفيتيو بزاف ديال المشاكل اللي وقعوا فيها الاطفال ديالهم. دائما بغيت نبقى في الاخطاء. بما ان هذا الولد هذا تم التشخيص ديالو، تم انتم كاين واحد الحصص ديال العلاج، نبغي نعرف شنو هما الاخطاء اللي كيقوموا بهم الاباء والامهات وكذلك حتى الخوت في الدار اللي ممكن يزيدوا يعطلوا العلاج. غنعطيك غير مثال. فمثلا تسع الخاطر، الاخ او الاب ولا الام ما عندوش الخاطر مع هذاك الوليد، كيبقى يحاول انه يوصل له الميساج، في الاخر كيقول له عمرك ما غتعرف او ما غاديش تعرف، او كيخليه وكيمشي. هذا كيزيد انه ياثر على هذاك الطفل. نتكلموا على هذا الجانب هذا والاخطاء المماثله اللي كيقوموا بها الاطفال وكيفاش كتاثر عليهم. دونك هذه سياسه القمع. دونك هذه خايبه بزاف، خاصه بالنسبه للوليدات اللي مساكن تيحاولوا ولكن ما كيلقاوش واحد لو فيدباك. دونك خصنا كيف ما قلتي بزاف ديال تسع الخاطر، وخاصنا نعرفوا ان شحال ما عاونا ولادنا بزاف، شحال ما هذاك الشيء سافا اتر كور وغيدوز هذا المشكل. باغ كونطخ الا بقينا نضحكوا عليه مثلا تيقول واحد الحاجه ما مقداش نبقاو نعوجوه نديرو بحالو، دونك هنا راه اون ليد با، بالعكس غادي يوليو بحال دابا الا قال مثلا كاس قالها بطريقه معوجه وعوجناها حتى حنا مورا، هذاك الوليد غادي ايفيتي يقول كاس، ما تعاودش تسمعوا يقول كاس، ملي يبغي يشرب غيدير لك بحال هكا. دونك حنا سي بحال اون انفيت داك الولد يهرب من كلكو مو. اي دونك سا سي ليغور ا نو با فير. دونك ما نعيبوش وليداتنا، بالعكس نشجعوهم. الا غلط جو لو ريبرون، مي جو لو ريبرون دون مانيير انتيليجونت، ماشي نبدا نقولوا لا عاود مورايا بحال هكا، لا il faut pas dire ceci, faut pas زعما هذا. دونك بحال الخوت اوسي خاصنا الوليدات يعني خوتو الكبار ولا الصغار نجلسوا معاهم ونشرحوا لهم بلا الاخ ديالهم الاخت ديالهم عندها مشكل. دونك نحاولوا ندويو معاها. il faut utiliser aussi des mots simples، يعني des phrases courtes، ما نطولوش على داك الوليد بزاف، ما نعطيوش كلمات معقده. ديما il faut maintenir le regard، يعني ملي تندويو مع وليداتنا اللي عندهم صعوبات خاصنا نهبطوا النيفو ديالهم، نشوفوا فيهم، نتحاوروا معاهم، نقيسوهم، نبدلوا الصوت ديالنا. دونك بور اتيري لاتونسيون اي بور دوني انفي لذاك الوليد انه يدوي. الا سمحتي لي، ودائما بما اننا كنتكلموا على الاخطاء، ومهم كنظن هذا هو المهم، اننا نتكلموا على الاخطاء اللي كيديروها الوالدين مع وليداتهم باش يحاولوا انهم يتفاداوها. بزاف ديال الاباء كيحاولوا انهم يضحكوا كيف ما قلتي على مجموعه من الكلمات اللي كيقولوها وليداتهم، او لا كيحاول انه يصلح ويعاون ولده ولكن حدا الناس. هنا واش حضور ديال واحد الناس اللي بالنسبه لهذاك الطفل انهم دي بيرسون اترونجير دونك ما كيعرفهمش، واش هادشي يقدر يزيد يعطل التعلم ديالو والتمكن ديالو من هذا النطق والكلام؟ بيان سور، لان راه بحال كتحطم له لا موتيفاسيون ديالو. ان سورتو بارابور لاج، بحال دابا الا كنا في لا بري ادوليسونس ولا في واحد لاج اللي هو اسي سنسيبل وتجي قبالة الناس وكتبقى تعوج ولدك، دونك سي تري ديفيسيل هذاك الولد باش ياخذ اون موتيفاسيون جديده. غيقول ما نهضرش دابا حيت كاين الناس تتخوى القضيه، عاد نهضر، الا هضرت غيبداو يضحكوا عليا. دونك غتلقى داك الوليد حتى الثقه في النفس ديالو كتمشي، دونك غيتهرس حتى سور لو بلان بسيكولوجيك. يعني ما عمره ما هذاك الوليد باش يكبر غادي يكون صعيب انه ياخذ لا بارول في اون بوبليك، باسكو ملي كان صغير تهرس. دونك il faut faire très attention لهاد لي زيرور، سي très important de souligner هادشي هذا. تكلمنا على الاباء والامهات ودائما في الاخطاء، لان هاد من الاخطاء يعني ممكن اننا نقدروا نعقدوا وليداتنا يعني ونحبسوا عليهم بزاف ديال الامور. بالنسبه للاساتذه في المدرسه، حتى بالنسبه لهاد الاطفال الصغار، واش يمكن واش حتى هما عندهم واحد التعامل معين اللي خصهم يتعاملوا مع هاد الاطفال باش يقدروا انهم يعاونوهم؟ لا ميم شوز. الوغ بالنسبه للاساتذه خاصنا نوعيوهم. الوغ ملي تيتشخصوا الاطفال، حنا بدورنا كاخصائيين تنديروا واحد لي زاميناجمون سكولير، تنهضروا وتندويو مع المدرسه يعني بطريقه مباشره. كنوعيو على الحاله ديال داك الطفل. مثلا هذا الوليد هذا عنده ان بيغيمون، ولا هذا الوليد هذا عنده ان روتار دو لونغاج، الله يعطيك السر استاذ، حاول بحال دابا لا كونسيني تعاودها معاه 2 المرات او 3، حاول الله يعطيك السر تعطيه دي فراز سامبل. الا شتي
لقيتيه كيقلب على الكلمه ديالو حاول تعطيه دي مو دي بروبوزيسيون. دونك حنا تنعطيو واحد لي زيد لهاد الاساتذه وكنطلبوا منهم انهم يوسعوا خاطرهم انهم يفافوريزيو ستادير يعطيوه لا بارول واخا عنده صعوبه في النطق يعني يشجعوه. اي دونك سي فريمون لا ميم شوز بحال اللي تنطلبوا من الوالدين تنطلبوا من الاساتذه لان حنا اون بارل هنايا بوبليك يعني الوليد راه دوفون صحابو دوفون الاساتذه ديالو دونك الا حطمناه حداهم دونك بار لا سويت راه ما غيزعمش. اكيد. وهنا نزيدوا نعطيو ميساج للاباء والامهات انهم ما يحشموش يمشيو عند الاساتذه ديال وليداتهم ويقولوا لهم الحاله الصحيه ديال ولدهم المشكل اللي عنده فين وصلت الحاله ديالو باش يقدر انهم حتى هما يعرفوا كيفاش يتعاملوا معاه. بيان سور هنايا كندخلوا اون كونتاكت يعني اخصائيين اباء واساتذه تيكون واحد لو سيركل بيناتنا وكيكون واحد لو فيدباك ستادير كيف غادي في لابرونتيساج كيف غادي في لا ريدوكاسيون اورتوفونيك كيف غادي في لو كومبورتمون في الدار. دونك هنا ديما خاصنا ديما نبقاو اون لين يعني اون كونتاكت اون فادير يعني مره في الشهر او مره في شهرين كنديروا واحد الاجتماع مع المدرسه ديالو مع هذا باش نشوفوا داك الطفل كيفاش تيتطور. هذا مهم بزاف بزاف بزاف. كنتمناو ان المشاهدين كلهم ياخذوا هذه المعلومات هذه كلها وهذه النصائح بعين الاعتبار باش يقدروا انهم يساعدوا الاطفال ديالهم يتخلصوا من هذا المشكل هذا. غادي تبقاي معنا غنمشي انا وياكم المشاهدين نكتشف